السلام عليكم، مساء الخير، مساء الحب والتفاؤل. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مرحبا بكم في قناة عالم أم نور المتنوع. مرحبا بالناس الجداد اللي انضموا للقناة، بكم إن شاء الله غتزيد القناة القدام. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مرحبا بكم في فيديو جديد ونهار جديد. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. المهم كما شفتوا معايا البنات، اليوم ان شاء الله غيكون فيديو فيه خريجة. نتمنى انكم تبقاو معايا حتى الاخير ديال الفيديو، وما تنساونيش اخواتاتي من like. اللي دخلت اختي القناة وكانت ما مشتركاش دير abonner وديري معاك اختي like، ما فيها باس الا جات على خاطرك من طبيعة الحال. كما قلت لكم هنا كانت اختي خريجة، داز بنات واحد النهار زوين خرجنا فيه اختي سد الواد المالح. نتوما عارفين البنات اللي ماشيين لهاد السد هذا راه عارفين الاجواء كيفاش كتكون فيه، وتبارك الله ما شاء الله كان هاد النهار نهار ديال الحد البنات. المهم انا هنا صورت لكم اختي في الطريق، ما صورتش لكم كل شيء باش ما يجيكمش اختي الفيديو طويل. بالنسبة اختي للطريق كانت تبارك الله ما شاء الله الدنيا تبارك الله خضراء، داك الورد الصفر وبالعمان تبارك الله ما شاء الله. فالحمد لله اختي ربي هاد العام رحمنا بالشتاء وزيانت اختي الدنيا وخضارت في المغرب كامل تبارك الله. فحمدا وشكرا لك يا الله على هاد النعمة هادي. داك العام ما كانش الدنيا بحال هكا، واخا كنا كنخرجوا كنا داك العام كنت كنمشي للغابه ديال كاسكات بزاف، كانت الدنيا حمراء. والحمد لله هاد العام الدنيا اختي زيانه تبارك الله ما شاء الله. اش غنقول لكم والله الا البنات كتشهاو يا اختي تبقاو باركين غير داك وسط داك الورد الصفار باش غنقول لكم الدنيا تبارك الله زوينة. هنايا المجدبه معروفة بسويسرا المغرب، المجدبه تبارك الله يعني مجدبه اصلا البنات هي زوينة، وملي صبت هاد العام صبت الشتا تبارك الله عاد ما زادت زيانت الدنيا تبارك الله كلها خضراء. وكنعرفوا دابا هذا فصل الربيع يعني الدنيا كتكون زوينة سبحان الله. يعني دابا يا اختي اراك الخروج اختي للغابات يعني هذه هي الفترة فين كنخرجوا فيها للغابه ونخرجوا فيها هكا الا كاين شي هكا شي بحيرة بحال دابا فين غنديكم معايا اليوم. تبارك الله الدنيا قلت لكم زوينة. اليوم ما رديتوش معايا البال البنات انني اليوم بدلت لكم الدخلة كيف موالفه ندخل معاكم اختي، بدلت لكم ديك السلام عليكم كيف دايرين لاباس حيت صافي ولات في فمي ولفت عليها. المهم اختي غير باش ما تملوش وصافي. واختي هنا قبل ما نوصلوا نقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صليوا البنات على النبي باش تديو الاجر وباش يبارك لي الله انا البنات في الفيديو ديال اليوم. المهم اختي هنا كنا وصلنا، حاولنا اختي هنايا نصايبوا ديك الخويمه ديالنا المهم غير قادينا هكا لي زور وغطينا هكا حيت كانت هنايا الشمس باقا ما دارت حتى داز تقريبا واحد نص ساعة عاد دارت الشمس صافي وزيانت البركة هنايا. المهم حاولنا مع كان بنات البرد زقينا هكا واحد الطرف ديال العود والحجارة. المهم راكم عارفين البنات راه الحلاوة ديال الخرجه هي ديال هادشي، هي ان شي كيشد منا وشي كيقاد منا وكنحاولوا نصايبوا هذاك ليزار باش نقادوها هكا على الشمس. المهم درنا طوموبيل من هاد الجهة وطوموبيل من هاد الجهة باش قادينا الخرجه. ما كناش اختي خارجين بوحدنا، خرجوا معانا شي ناس صحابنا ودازت الخرجه البنات حلوة وزوينه. كتعرف الخرجه ملي كتكون مع الجماعة كي كدوز. المهم داز واحد النهار البنات زويون. هنايا اختي جلسنا نيشان تقابلنا هكانيه مع السد. شوفوا البنات هنا الدنيا تبارك الله راه خضراء. هاد الفاص هذا شوفوا فيه غير ربيع خضر، والفاص هكانيه اللي على اليسار تبارك الله البنات فيه غير داك الورد صفر. المهم كانت الدنيا هنايا زوينة. المهم هنا غير وصلنا، المهم قادينا الامور حيت هنا راه ما كناش البنات ما خرجناش بكري، راه حتى الظهر عاد خرجنا من الدار. صافي جينا هنا باش غنبداو هكا نوجدو اختي الغديوه. صافي انا هنايا تكلفت البنات بشلاضه. المهم هنا اختي شي كيشحر البريريد كلشي على اللقاطه البنات مع البراد سخون المهم حتى هو داير الدور ديالو بصراحة راه نفعنا هاد اللقاط. هنايا راه جات هنايا الهبطه وداك المجمر بحال جميل، يعني الا طلقنا البراد غادي يطيح يدفق. المهم حتى الاخر عاد قادينا المجمر مزيان وجا داك اتي على الفاخر ما نقولش لكم. صافي هنايا راجلي تكلف هكا كيقاد ديك الكبده وداك الشيء. هنا كاين البنات الصوصيط البنات. هنا كاين لقيت راجلي قطع الكبده قبل ما نشويو ديك الشويه الاولى. صافي دا غزرب عليها. شوفي اختي البريريد هنا مع داك النعناع، ما نقولش لكم والله البنات جا واحد البراد شهوة منه. هذيك النهار انا البنات ما شبعتش من اتاي بصراحة. ايوا صافي اختي هنا دزنا نشويو في هاد الاجواء هادي. البنات بالنسبة للخرجه اختي راه ماشي اشنو غتاكلي اولا فين غتمشي اولا شي خرجه اختي، دي معاك غير قهيوه، دي معاك غير اتاي، وسيري اختي واحد البلاصة وبركي وتماعني ليا اختي وريحي وارتاحي، ونسي عليك الضغوط، ونسي عليك المشاكل، ونسي عليك. راه ماشي ضروري تمشي شي حاجة اللي هي extraordinaire ولا خاصك دي معاك شي حاجة ولا لا. مشي اختي شي بلاصة نريح فيها، نكون ديك البلاصة البنات نكون انا اصلا مرتاحة فيها، نحس براسي انني مرتاحة في ديك البلاصة. دابا تبارك الله البنات الربيع موجود، نمشي غير شي بلاصة ونريح هكانيا ونجلس ونرتاح ونتمعن في ديك البلاصة وننسى عليا المشاكل ونلوح المشاكل كلها ورايا. وانتي باركه حاولي انك ما تخليش عقلك يمشي لك هكانيا شي افكار اللي هي سلبية. قولي مع راسك انا اليوم خارجه باش نفرغ، خارجه باش نخوي، خارجه باش نرتاح. صافي نمشيو واحد البلاصة، سوا ديت معايا شي حاجة ناكلها ولا ما ديتش معايا، المهم هو واحد القريعه ديال الماء تكون معايا ونمشي اختي نريح. قضيتي تمشي هكانيا مع العائلة ديالك وتخلقوا داك l'ambiance ديال الضحك والنشاط وهذا، سيري مع عائلتك. ما قدرتيش بغيتي تخرجي اختي بوحدك، خرجي اختي بوحدك، ريحي ارتاحي، سيري شي بلاصة اللي هي calme خاوية. تبارك الله راه كاين فين تخرجي وكاين فين تمشي، مشي شي بلاصة اللي هي calme هكانيه وخاويه وريح اختي ارتاح، وتكون فيها ديك زقزقات اختي العصافير وتبارك الله ما شاء الله. دابا قلت لكم الدنيا خضراء البنات. صافي اختي ونريح ونتكالما وندوز اختي واحد نص ساعة حتى لساعة كاع، المهم على حسبك انتي. صافي اختي وهكا غنحس براسي انني خرجت ورجعتي لدارك وانتي مرتاحة. ملي كتخرجي كتحسي براسك انك فرغتي، انك خرجتي من دوك الضغوط هكانيه ديال الحياة اولا ديال البيت اولا ديال الوليدات اولا. شوفوا البنات خرجوا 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 خرجوا، خلي هذاك خرجي غير الخلا. خرجوا البنات ما تبقاوش اختي باركين هكانيه سادين عليكم. خرجوا اختي وارتاحوا وفرغوا. المهم هاد الخرجه حنا ديال اليوم البنات دازت خرجه زوينة ارتاحينا فيها هكانيه. المهم ما كنخرجش انا البنات بزاف على حساب وليداتي هكا صغار وراجلي كيكون خدام وما كنقدرش هكانيه نبقى غاده اختي في الطاكسيات نكرفصها هكانيه في الطاكسيات. المهم راكم عارفين عند الوليدات الصغار راكم عارفين. المهم مؤخرا وليت اختي بيتوتيه، ولكن ملي كتخرجوا شوفوا معايا البنات هاد الجليسه هادي اختي كتلقاو بحالها جالسين اختي مقابلين مع الطبيعة، خالقين هكانيه واحد الجو ديال السعادة. المهم كلشي اختي فرحان، كلشي ناشط، كلشي ضاحك. هذا هو المغزى اختي من هاد الخريجه هادي. خاصك تدخلي لدارك وانتي كلك طاقة ايجابية ومتحمسه الايام اللي جاية. المهم هنا شي اختي هانتوما شوفوا شي كيشوي شي كيشطح، البريريد اختي راه واجد. المهم صافي هنايا الرجال هما اللي كانوا تكلفوا هكانيه اختي كيشويو وكيجيبوا لينا. المهم داكشي البنات سخون. سمحوا لي البنات الا شهيتكم، ولكن صراحة هاد سميتو كنا صراحة مشاهيين، وحتى حنا هكانيه نشويو هكانيه. وبنتي حتى هي كانت قالت لي تنخرجوا ان شاء الله للطبيعة ونديروا شي جليسه فحال هكانيه. المهم بنات حنا راه كنا هنايا نسينا الطابله نسينا القراده ولكن حلاوة الخرجه هي في هاد البركة هادي فحال هكانيه. اختي هنا كيقولوا واحد المثل: تغدى وتمشى. صافي هنا من بعد ما تغدينا صافي خرجنا هكا، خرجنا اصلا حنا خارجين. صافي نضنا هكا غير نتمشاو هكا شوية ونديو الوليدات يلعبوا. هنا البنات راه كاين في هكا، ما صورتش لكم حيت باركين الناس، كاين هكا الناس اللي كيبيعوا القهوة معطره، كيبيعوا اتاي، الشفنج، المسمن. المهم كاينين الناس هنايا اللي بغا هكا يجي ياخذ غير قهيوه وياخذ هكا الكويساتاي ويريح هكا يا اختي، تقابل هكا مع السد. صافي غنديو الوليدات يلعبوا شوية. بالنسبة للبنات اللعاب كاينين ثلاثة ديال اللعاب، كاينه هادي وكاينه هذيك انا غنوريها لكم دابا، وكاينه وحده اخرى هذيك اللي كيبقاو الناس ينقزوا فيها ما عرفتش اشنو سميتها. صافي هادو ثلاثة هما اللي كاينين. هذه البنات دايرة 5 دراهم، الاخرى 5 دراهم، والاخرى 10 ديال الدراهم. صافي ركبت هنايا نور. الصراحة وليداتي في الاول ركبتهم وما بغاوش، بداو كيبكيو حتى الاخر عاد بركو لعبوا هكا شوية. صافي هنا ركبت عاوتاني البنات زكريا حتى هو يا اختي نوبتو. هنا سكت شوية حتى الاخر بدا واحد الراجل هكا كيزرب فيها هكا، صافي وخاف وبدا كيبكي وهبطته. المهم هو اصلا عنده فوبيا من هادشي ديال العلو ديال رديت له البال، ملي كيشوف شي حاجة كان كيخاف على راسو انه غيطيح منها، كيخاف ما كيقدرش يزعم. يعني واحد الحاجة خصو مثلا يدير التجربة الاولى والثانية وعاد يبرك فيها، فهمتوا؟ ايوا صافي هنايا جينا اختي، كنت صراحة نعمه قالت لي ماما يلا نطلعوا الفوق، ولكن صراحة ما قديتش. الوليدات بداو كيبكيو. هنا اصلا البنات قرب المغرب، صافي كلشي نور تقول لي هزيني، زكريا كيقول لي هزيني. ايوا صافي اختي تمشينا غير واحد شوية هنايا ورجعنا اختي في حالاتنا. المهم هاد الجهة هادي البنات حتى هي زوينة، كيبان لكم هنا كاين تراب، ولكن الا طلعتو هكا هي شوية الفوق راه الدنيا كلها خضراء، كلشي فيه داك الورد اللي قلت لكم صفر. هانتوما البنات شوفوا معايا هاد المنظر هذا الزوين هذا. المهم هنا راه كانت الدنيا عامرة في الاول، ولكن صافي ملي قرب المغرب يعني الناس قبل المغرب صافي بدات كتمشي. شوفوا البنات هانتوما الدنيا تبارك الله ما شاء الله. هنا الشمس راه بدات كتغرب، المهم كانت باقا واحد شوية، ولكن غير واحد شوية صافي غادا تمشي الشمس. البنات صافي اختي رجعنا هنايا. شوينا البنات الدجاج، رجعنا معنا البنات حتى الدجاج حتى هو. صافي هنايا اختي شوينا الدجاج، صافي خدينا معاها كان كويس ديال اتاي، وصافي اختي جمعنا حويجاتنا ورجعنا فحالنا. غير هو هنا البنات الدنيا خوات، بقاو شي ناس قلال اللي بقاو، حيت في الاول راه كان الطوموبيل على الطوموبيل. المهم بقاو غير شي ناس هكانيه قلال. هنا الشميشه اختي مشات، صافي الغروب هنايا الشميشه مشات، المغرب ادنات صافي ورجعنا اختي. ولكن راه كان واحد الهدوء هنا، واحد الهدوء ما نقولش لكم. في هذه اللحظة هذه عجبني الحال اكثر والله البنات. في هذه اللحظة هذه ارتاحيت، حيت هذه اللحظة سبحان الله ملي كتكون الدنيا ساقله كترتاحي اكثر سبحان الله. المهم هنا اختي غادي نرجعوا للدار. صافي غندوش اختي الوليدات. هنا كيبان لكم اختي درت المقراش، حيت ال chauffe-eau خسر ليا دابا شي 3 ايام باش خسر ليا ال chauffe-eau، ما بقاش كيدوز ليا الماء سخون، ما عرفتش واش تجمع فيه ال calcaire ولا شي حاجة. المهم باقي ما جناش ليه المعلم. صافي اختي سخنت غير هكا اختي المقراش ودوزت الدراري، دوزت النور زكريا نعمه، وانا بقيت اخر وحده. المهم البنات حتى وصلت الماعون وتعشيت وعاد دوش. بالنسبة اختي للدراري المشكل اللي لقيت معاهم انهم نعسوا في الطريق، وملي فيقتهم هكا باش ندوش ليهم ما بغاوش يسكتوا من البكاء، يعني بحال خسر فيهم داك النعاس. انا زكريا راه كيبكي. المهم دغا هكا يا اختي زربت ليه، ولكن ما يمكنش نخليه في ديك الحالة. ما نقولش لك مع تيجاوب في واحد الحالة، عرفتي جا كله مغبر كله طراف، ما خليناهم حنايا كيلعبوا. صافي الدراري جاو مغبرين حالتهم. ايوا صافي هنا اختي دس خدمت هكا la vaisselle. هنا كانوا عندي البنات جوج دورات وصافي، وكانت تبقى غير داك البلاطو اللي كان فيها كنيشوا مع البنات كبير ما غيدخلش la vaisselle، plateau، واحد الطبسيل هكانيا فيه ال doré والشوايه. هادو البنات هما اللي ما دخلتش انايا la vaisselle. صافي، هنايا العشاء قال لنا بغينا غير عصير، قلت لهم خصني طلبتوها رخيصه. صافي، دس هنايا كان راجلي جاب l'avocat، قلت غندير لهم هكانيا عصير ديال l'avocat، هكانيا عشاء خفيف ظريف. صافي، سبقت الدراري كما قلت لكم، دوشت ليهم. صافي، غنطحن لهم هنا العصير يشربوا اختي داك العويصير وصافي وغيمشيو ينعسوا. عاد غندخل انا البنات هنايا ندوش. بالنسبة للبنات ليزور وديك المانطا ما صبنتهمش حتى الصباح ان شاء الله. صافي، حيدت عليا غير الماعن باش ما يصبحوش ليا، هما اللي حيدت عليا. بالنسبة للنور البنات، انا ما غسلتش ليها شعرها حيت نهار السبت الخرجه كانت الحد، ونهار السبت بقات تتجار هي وخوها على الرضاعه. المهم في الاخر طاحت اختي على واحد العتبة هكانيه غير صغيره، ولكن تجرحات هنايا في راسها. صافي، ما بغيتش نغسل ليها شعرها، قلت الا غسلت لها خفتها تعفن ولا شي حاجه. صافي، المهم غسلت لها غير ذاتها وغسلت ليها وجهها وصافي. المهم هنايا اختي كانت هذه عشيوتنا، وكان هذا هو النهاية ديال الفيديو، وكان هذا هو النهار ديال اليوم. كنقول لكم بسلامه عليكم، فيديو جاي ان شاء الله يكون البنات حتى هو كله طاقة ايجابية ويكون كله حماس. وشكرا لكم لانكم بقيتوا معايا حتى الاخير، وكنتمنى انكم ما تكونوش اختي نسيتوا لي ديك like، خبطوا معاكم ديك like. وكذلك كنشكر الاخوات كاملين اللي بقاو معايا في القناه، الاخوات اصحاب القنوات، شكرا لكم كاملين وبسلامه عليكم.